السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين صحة مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، في الف صحة وعافيه ان شاء الله يا ربي. خوتي كنعتذر منكم على عدم نزول الفيديوهات الى القناة نظرا لحكم الظروف، لان ما مساعدانيش انني ننزل فيديوهات يوميا ونمونطي ونبارطاجي معكم. غير سمحوا لي لان داكشي كيبغي وقت وكيكون فيه stress وكان فيه تماره شوية، لهذا انا ما كنتش كنسالي، غير سمحوا لي. ولكن هذا الفيديو انا نزلته خصيصا غير باش نعاود انني نذكركم بانني انا راه موجودة معكم، واني كنشارك، واخا ما كنشاركش يومياتي معكم كنشارك مرة مرة لقطات اللي غير هو بان كنفكركم بان قناتي مازال خدامه، كنفكركم فيا بان راني مازال ان شاء الله غنخدم عليها من القدام، غير هو حاليا انا ما مساليش، ولكن الحمد لله نتمنوا خير يا ربي الكريم. المهم خوتي هذا الفيديو درته غير باش ندير واحد اعلان لواحد المحل كريتو، وخوتي كنتمنى دعيو معايا لان الشهور الاولين كيكونوا شوية قاصحين، راكم عارفين بالنسبة لل client، بالنسبة فهمتوا راه اغلبية الناس اللي كتبيع وتشري، الناس اللي عندهم محلات الصنايعيه الحريفيه غادي يعرفوني علاش كنهضر. بالنسبة اول الشهور الاولين كتكون شوية قاصحة، يعني كتعتمد، يعني كتعول 100% انك تخلص الشهور الاولين من جيبك، فهمتوني اش بغيت نقول لكم. نتمنى يا ربي يا ربي، نتمنى يا ربي تيسر، اللهم يسر ولا تعسر. دعيو معايا الله يجازيكم بخير، دعيو معايا الله يسهل عليكم، دعيو معايا. انا غادي نخلي لكم في الاخر الفيديو المحل فين كاين وسميتو النمرة. المهم اللي بغى يجي مرحبا، اللي ما بغاش يجي مرحبتين. المهم انا درت اعلان واللي بغى يجي مرحبا والف مرحبا. كاين تخفيضات في الخياطة، راه ما قلتهاش في الفيديو الموالي لان سجلته وحده وهذا بوحده، غير بغيت نقول لكم اللي ما قلتوش لكم في الفيديو الموالي غنقول لكم دابا. كاين تخفيضات في الخياطة، وكاين بالنسبة لل cintrage والنقيس وبحال هكا الزيكزاك شي حاجة خياطة خفيفة راه بالمجان بمناسبة الافتتاح. وبالنسبة للخياطه راه كاين تخفيضات، يعني تخفيضات مناسبة غادي يعجبكم الحال. بالنسبة للبنات المنطقة منطقة بن قرير، الناس كيتابعوني بن قرير، وحتى اللي ماشي من بن قرير بارطاجيو مع الناس اللي كتعرفوهم، لا كانوا من بن قرير بارطاجيو معاهم، والله يسهل عليكم وتحية لكم. المهم خليكم مع الفيديو الاخر، انا راه غير لاصقت فيديو مع فيديو غير باش ندير سميتو. والله الا خوتي لا توحشتكم والله العظيم، راه شحال ما بقاش سجلت لكم، تلخبطت في الهضرة في الكلام. المهم دعيو معايا، دعيو معايا الله يسهل عليكم، دعيو معايا يا ربي تسهل عليا يا ربي يا رب. المهم انا عندي واحد الامل كبير انني غادي ننجح في هذا المشروع، ونتمنى خير يا ربي، نتمنى خير من الله سبحانه وتعالى، ودعواتكم ما تنساونيش من الدعاء، دعيو معايا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المحل ديالي هو هذا البنات اللي كيسولوا، هو هذا المحل ديالي. غنوريكم هنا راه مقابل مع المختبر التحاليل في الشارع الرئيسي اللي هابط من السبيطار الكبير وهابط للشارع. هذا عباس مول الماعن، راه ما كاينش اللي ما تعرفوش، ها هو المختبر، ها هو ها المحل ديالي، ها هو اللي بغى يجي مرحبا والف مرحبا. على جنب الباب اللي تيخرج يدخل القيصريه ويخرج للشارع، في جنب واحد المعشبه. المهم غنوريكم المحل عن قرب. انا يلاه باديه البنات، نتوما هاد الحويجات كانوا عندي، هادشي كان عندي انا ما شريتش لان عاد باديه، ماشي في استطاعتي باش نشري ونكري، لان الشهور الاولين كيكونوا شوية قاصحين. المهم نسالكم الدعاء. هادو التواب ديال البرد، عندي الملاحف، عندي حويجات زوينين باقين. المهم راه كاين شي حاجة في ال solde، شي حاجة زوينة مصولدين الحويجات بالثمن باش جايين، غادي نخليهم لكم. واللي بغى يخيط مرحبا، واللي بغى يسانتري مرحبتين. وهذا هو المحل، ودعيو معايا.